زمردة، كمدينة حلثت لهذا الرمل بحثا عن خطى لم ينتعلها الغابرون، كفرصة لم ينتهزها الباحثون عن الزمردة الأخيرة في جبال الثلج، كالصور التي اخترقت بطلقات الرصاص على جدار ناصع من نافذات للنهار، كفكرة خلقت خرابا في قرى كانت قديما آمنة، كبداية مشروطة بنهاية لا تنتهي. فكرت في تغيير واجهة الطريق إلى حياة غادرت كل احتمالات التخيل، واكتفت بالواقع الوردي في قلب الذي يسقى رويدا بالندى، وحبيبتي تستنزل الأحلام بالأحلام، تغلق من ورائي كل أبواب الرجوع إلى طريق لا يزال بلا حواجز أو حدود. دائما سأظل منتبها لنفسي وهي تعبر شارعا والمفترق.